السلام عليكم. آه، رجعت ندير شي فيديوهات على اللغة الصبليونية. فأنا في العادة كنتعلم من المسلسلات اللي كنلقاهم، لأن المسلسل باش تيفيد هو أنه كتلقى تتشوف اللغة كيفاش كيهضروا بها. يعني واحد تيجي تيهضر، الآخر تيجاوبو، تيسول، تيرد عليه. فماشي بحال كتمشي داكشي ديال الشرح يعني كتشوف اللغة حية. يعني اللغة كتعلمها بالتقليد، كتسمع اش كيقولوا في واحد الموقف. مثلا انت لما كتجي في نفس الموقف كتبغي تهضر، فكتعاود تقول داكشي اللي تقال. لكن في الافلام آه، اختاريت هذا الفيلم اللي سميتو خوسي خوسي. وعلاش؟ لانه فيلم تيحكي على شخصية واقعية، على وقت السبعينات الثمانينات، وأن مقارنة بالأفلام اللي كاينين دابا هو مزيان. فأنا غندير هاد الفيديو الأول وغنشوف كيفاش غادي يكون فغادي نبدا ونقص ديك البدية. غنقص واحد 3 دقائق لأن فيها الصداع وكلشي تيهضر وما واضحش. وغنبداو من الدقيقة 3. يلا غادي نزرب شي شويه باش ما نطولش الفيديو بزاف، ما نفوتش ديك 10 دقائق، ونشوف كيفاش يكون الشرح. واش نزيد نشرح اكثر، واش نشرح قل، ف هو هاد خوسي خوسي فاش غادي يدخل غيقول بويناس بوينا، فما غيبان حتى ما غيبان والو في الشاشه. هادشي اللي غادي نشرحو ها هو اللي تنقرا فيه هنا. غادي نحطو تحت الفيديو هاد الجزء اللي غنشرح، نحطو تحت الفيديو. والجمل راه حداهم الدقيقه فين تذكروا فيها، فغادي تشوفوا وقتاش بديت وقتاش ساليت. وكتقدروا تتبعوا الشرح وديروا بحال هكا، ديروا التكست في التليفون وتتبعوا في الشرح اش كنقول. فبويناس هي تحيه، يعني كيدخل للدار بويناس. فالام ديالو جاوباتو اولا اخو. اولا تهي مرحبا، اخو ابني. قالت ¿Te vas a ir directamente a dormir o quieres desayunar؟ قلت له واش غتمشي نيشان تنعس اولا بغيتي تفطر؟ فتي هي انت، باس تمشي، ولا غادي تمشي، فا ا اير. فديك الفا هو اير راه نفس اير، هي ما مصرف، الفعل يمشي ما مصرفش، وفا هي الفعل يمشي ومصرف. فا ا اير غادي تمشي، ديريكتامنتي نيشان، ا دورمير. دورمير هي ينام، او هي او، كيرس تريد، ديسايونار. ديسايونار هي انك تفطر. فجاوبها قال نو كيرو ديسايونار الجو ماما مي مويرو دي امبري. قال لي هلا بغيت نفطر بشي حاجه، راني ميت بالجوع. نو هي لا، كيرو اريد، ديسايونار نفطر، الجو هي شي حاجه، زعما بغا يفطر ياكل شي حاجه. ماما مي مويرو هي اموت، دي من امبري هو الجوع. هو يقول لخوه كان جالس، كي لي سيستي بوركي تراي اسا كارا. اللي شو درتي ليها؟ مالها مقلقه. لكن اذا ترجمنا حرفيا يقول كي لي سيستي شنو درتي ليها. كي هي شنو، لي تما ليها، اسيستي اسيس تفعل، وتي انت ففعل اسيستي. بوركي تراي اسا كارا لماذا تلبس هذا الوجه. اذا ترجمناها حرفيا بور كي
هي لماذا، ترايي تلبس عليها هي إيسا، هذا كارا الوجه. فبوركي ترايي إيسا كارا، علاش مالها مغوشة. يو فوي سونسو، فالأخ ديالو غنشوفو أنه كيهضر بديك يعني هضرة الشباب، ديك المصطلحات تيبغيو يجيو مصطلحات ديالهم حتى أنا ما غيفهموش اش تيقول. قال يو نو فوي سونسو، ماشي أنا، وهاديك سونسو نقدرو نترجموها بخاي ولا شي حاجة بحال هكا. يو هي أنا، نو لا، فوي. فوي هي ممشيتش، وكاين لي فوي عاوتاني تتشبه ليها في النطق ديال كنت. فقول له ماشي أنا. Fue el tío Pancho que se puso de codicioso. هاد الجملة فيها واحد النوع ديال فأنا كيهضر بهضرة بحال ما نقولش الأمثال، ولكن كما قلنا الشباب تيبغي يجيب شي جمل ويتفنن في الهضرة، يجيب شي هضرة ديالو. فيما معناه أن راه العم ديالهم راه هنا المعنى تيقول أنه راه تكودة، لأن راه بحال كيفاش نقول بحال تقلب عليه، بحال ولا ما مزيانش. حنا نشوفو شنو دار هاد العم ولا شنو بغا يدير. فإلا مشينا كلمة فوي كان تيو هو العم، وديك التعريف تيو بانشو عمهم سميتو بانشو. تيو عم ولا الخال. كي سي بوسو، كي الذي سي بوسو يعني صار ولا جعل من نفسه ولا تحول ولا شي حاجة بحال هكا. دي كوديسيوسو، كوديسيوسو يعني جاي بحال من الكود، كوديسيوسو فشي حاجة بحال هكا. فهو شنو يقول؟ خوسي ما فهموش واش يقول. كي ديسي غونزالو ماما، اش كيقول غونزالو؟ فالاخ ديالي سميتو غونزالو. كي ديسي غونزالو ماما اش كيقول؟ كي هي شنو؟ ديسي يقول غونزالو. كي باسو كون التيو بانشو، اش وقع مع العم بانشو؟ كي شنو؟ باسو يقع يحدث، كون مع التيو العم بانشو. ay hijo يا ولدي، lo que esperábamos desde hace tiempo. قال لي الذي كنا كنتسناو من شحال هذه. كيري فندر سو بارتي دي لا كاسا، باغي يبيع الجزء ديالو من الدار. لو كي الذي esperábamos كنا كنتسناوه desde منذ hace tiempo. tiempo هي الوقت، و hace tiempo يعني من مدة، من مدة. quiere يريد، vender يبيع، su parte، parte هي الجزء، و su ديالو يعني الجزء ديالو. de la casa، ديال لا كاسا، كاسا هي الدار. فهم الدار مشاركين، هو بغا يبيع الجزء ديالو. فبيبي قال، فهو سميتو الفيلم سميتو خوسي، لكن هما راح يعطوا ليه بيبي. كومون سي نوسوتروس فيفيموس اكي، قال لك كيفاش راه حنا ساكنين هنا. كومون هي كيفاش، وهاد كومون غنلقاو عندها عاوتاني معنى اخر. سي الى ان نوسوتروس نحن، فيفيموس هذا الفعل نعيش، اكي هنا. و 9 دقائق غنزرب شويه باش نكمل، مبغيتش الفيديو يطول بزاف. Pues sí, pero tiene derecho a hacerlo. الأم قالت لي ولكن راه المهم راه عنده الحق يدير داكشي، يعني يبغى يبيع. سي نعم، قالت راه بصح، بيرو ولكن، تياني عنده ديريتشو الحق، أسير أن يفعل ذلك.
La abuela nos dejó la meta de la casa a cada uno. La abuela وقال abuela جدتهم وقال أو لا يقال الجدة 428 الجدة الأبويلة خلت ليهم كل واحد عطاتو نص ديال الدار. الأبويلة نص لنا ديخو تركت لا ميتا نص دو لا كاسا ديال لا كاسا هي الدار أكادا لكل أونو كل واحد. Así que o vendemos con él o le compramos su parte. فقلت له ولهذا فإما نبيعو معاه أو لا نشريو الجزء ديالو. Así que ولهذا أو هي أو vendemos نبيع كون هي مع ال هو أو لا لي compramos نشتري منه su parte su قلنا ديالو parte هي الجزء. Como no tenemos lana pues nos toca vender. وبما أننا ما عندناش فلوس خاصنا نبيعو. فكومو هاي عاوتاني كومو اللي قلنا قبيله كومو هنا ما جاش بمعنى ديال كيفاش ولكن كما وبما أن ولا هي التشبيه هنا. نو تينيموس ما عندناش لاما هي الصوف ولكن هنا جابوها كيعنيو بها الفلوس. بويس وهاد بويس كتذكر بزاف هي كتعني هكا ولا لهذا. نوس توكا فيندر خاصنا نبيعو. نوس نحن توكا يجب فيندر. اي كواندو كيري خوسي قال كواندو كيري شحال بغا. اي كواندو شحال كيري بغا. A mí me está empezando a ir mejor. قال لها راه بدات الامور كتمشي معايا زعما في الخدمه ديالو. A mí لي مي استا يكون empezando. empezar هو الفعل يبدا. اير اللي قلنا ذكرنا قبل يمشي ميخور احسن يعني الامور بدات كتمشي معاه مزيان. puedo conseguir otros bares y pues conseguir más dinero. كان قد ففي المعنى قد نمشي نخدم في حانات اخرى هو تيغني في حانات اخرى ونكسب مال اكثر. فبويس بويدو كنقدر كونسيغير نحصل على اوترو اخر باريس اي هذيك ايكغيك هاد باريس الحانات ايكغيك هي و اي و بويس فهاد بويس قلنا الكلمه كتعاود بزاف وهكا كونسيغير نحصل على ماس اكثر. دينارو هما دينارو كنقولها الفلوس دينارو. mi amor فجاوباتو mi amor pero no te va a alcanzar. قالت لي راه ما غاديش يكون كافي ولكن الترجمه الحرفيه راه ما غاديش يوصل عليك لن يدركك. مي امور يعني عزيزي pero لكن no te va ما غاديش alcanzar فالكانسار هي يدرك إذا ما كيوصل على شي حد فرق alcanzar. هو دابا خوسي غادي يهضر صافي قربنا نساليو. desde siempre فديسدي هي منذ siempre دائما فقال ديما من قبل دائما los cosas estábamos acostumbrados a vivir con el agua hasta el cuello. فقال حنا الصوصة هاد سميتهم عائلتهم سميت عائلتهم وقيلا هذه قال لي تعودنا اننا نعيشوا زعما محاكين مع الوقت يعني الله بالكاد كان يلا زعما القضية عندهم صعبة فكانوا لكن هذا مثل عندهم إذا ترجمنا حرفيا قال لي كنا تعودنا أننا نعيشوا ما وصل لنا حتى العنق وكان المعنى ديالها يعني كان نعيشوا ضيق العيش. لوس كوزا استاباموس كنا acostumbrados هاد acostumbrados هو متعودين a vivir العيش
نعيش. كون مع الأغوا هو الماء. hasta حتى الكويلو هو نعم. pero siempre tuvimos una casa, nuestro lugar. ولكن دائما كان عندنا دارنا، المكان ديالنا. pero ولكن siempre دائما tuvimos كان عندنا una casa بيت، nuestro lugar ديالنا، lugar مكان. y allí vivimos de todo lo bueno, lo malo y lo peor. قال وتما عشنا المزيان والخايب والأسوأ. y allí هناك vivimos عشنا ولا نعيش de من todo كلشي. lo bueno والمزيان، lo malo الخايب، et lo peor هي الأسوأ. صافي غادي نحبس هنا ربع ساعة، تنكمل عاوتاني في الفيديو الجاي.